بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الإخوان، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. موضوع الفيديو هو خبر مفرح لجميع المغاربة. هذا الخبر هو لقد طي ملف الصحراء بصفة رسمية تحت إشراف الأمم المتحدة. المغرب يضم المنطقة العازلة بعد الهجوم البوليزاريو على سمارة. كيف ما قلنا، الجزائر تهدي للمغرب هدية من طبق من ذهب، والآن البوليزاريو إلا بغات تهجم خاصها تشوف المنطقة اللي غادي تهجم منها، ما بقاش عندها ملي غادي تهجم، لأن المغرب المنطقة العازلة اللي كانت البوليزاريو كتقول هي المنطقة المحررة ما بقاتش. المغرب ضم المنطقة ديالو، لأن الأمم المتحدة تأمر المينورسو بمغادرة المنطقة العازلة وطي ملف المنطقة العازلة. دابا المينورسو مشى بحالو، المغرب ضم المنطقة العازلة ديالو. دابا كما قلنا الجزائر هدات هدية للمغرب ما عندهاش ثمن. دابا المغرب كيجني داك الهدية اللي هدات الجزائر للمغرب على الهجوم ديال سمارة. راه قلناها في فيديو سابق، قلنا الجزائر قدمت واحد الهدية للمغرب من طبق من ذهب، والمغرب ربح، عنده ورقة رابحة، والجزائر خسرت جميع الأوراق. والآن الجزائر تعيش في عزلة، تعيش في عزلة لما بعدها عزلة. والرئيس الأمريكي ترامب يرسل السفيرة الأمريكية إلى تبون ويحمله جميع المسؤولية ديال الهجوم ديال سمارة. دابا ترامب رسل السفيرة ديال الأمريكية ديال تبون وكيحملوا جميع المسؤولية ديال الهجوم ديال سمارة. دابا تبون راه تيولد ما كينعش، لأن المشكل الأمم المتحدة تلغي المنطقة العازلة، تلغات بصفة رسمية، ما بقاتش المنطقة العازلة. المنطقة العازلة صبحت عند المغرب، المغرب ضمها. كما قلنا إلا كنتي كدعي أنت وشي واحد على شي أرض والمحكمة حكمت لك، كتمشي تحرث الأرض ديالك. إلا جا عندك الخصم ديالك الأرض هجم عليك، راه كيقول لك الوكيل الملك إلا جا عندك الأرض ديالك صورو ولا دير عليه الشهود وعيط للجدرمية. كتصورو أو كدير عليه الشهود، كتمشي عند الجدرمية، الجدرمية كيخبروا وكيل الملك، كيمشي كيعتقلو مباشرة، كيقولوا نجيبو معتقل، لأن المحكمة حكمت لك، ما بقاش عنده حق باش يجي عندك. مادام المحكمة حكمت لك الأرض ديالك خصك تمشي تحرث الأرض ديالك. إذا راه نفس القانون، نفس القانون كيطابق على المحكمة أو القانون الدولي بحال بحال. دابا المحكمة الدولية يعني حكمت لنا بالصحراء ديالنا، القرار ديال 27-97 الصحراء مغربية، الحكم الذاتي تحت سيادة المغرب. إذا ما بقاش المنطقة العازلة، ما بقاش عندنا المنطقة العازلة. إذا هنا الأمم المتحدة تلغي المنطقة العازلة وتأمر المينورسو بالانسحاب من الصحراء وإلغاء المنطقة العازلة، والمغرب يضم المنطقة العازلة، والفيلم سالا والكتابة طلعت. إذا دابا البوليزاريو ما بقاش عندهم من يهجموا، يعني كانوا كيهجموا المنطقة العازلة، الجزائر كتفرج كتقول لك ماشي ما ضربوش من عندي، راه المغرب ما ضربوش المغرب من عندي، راهم ضربوا المغرب من المنطقة المحررة، يعني من المنطقة العازلة، كيقولوا هما الأراضي المحررة، الأرض المحررة كما كيقولوا البوليزاريو. دابا ما بقاتش ديك الأرض المحررة اللي كيهضروا عليها هما، يعني سالات دخلت عند المغرب. مادام دخلت عند المغرب البوليزاريو غيمشيو لتندوف، تندوف ديال من هي؟ ديال الجزائر. إلا مشاو خرجوا شي قرطاسة من تندوف كتحمل المسؤولية الجزائر. وداك الساعات الولايات المتحدة الأمريكية كتدخل مباشرة، وسماء تندوف ستمطر قذائف أمريكية، والأيام بيننا. داكشي اش كنقول لخوتي المغاربه، راه خبر مفرح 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 جد مفرح. لقد طي ملف الصحراء بصفة نهائيه. ملف الصحراء تم طية، والمينورسو انسحب، قالت الامم المتحدة صافي انسحب، طوي لك الملف سير بحالك. ملي مشى المغرب ضم المنطقة العازله، ما بقاتش عندنا المنطقة العازله وما بقاتش الاراضي المحررة كما كيقولوا البوليزاريو. دابا البوليزاريو خصهم يشوفوا منين غيضربوا، حيت هما باللي بغاو يضربوا السماره دازوا لموريتانيا، ضربوا موريتانيا، بغاو يديروا لنا مشكل مع موريتانيا، ولكن ساعة المغرب هاي هاي خلاهم تا دازوا خرجوا ودازوا مع الجنب ديال المنطقة العازله وشواهم كاملين. دابا المغرب ضم المنطقة العازله، ما بقاش عندهم ملي غيضربوا. الا ضربوا من تندوف الجزائر غتحمل واحد المسؤولية كبيرة بزاف وغتدفع واحد الثمن كبير. دابا حاليا غادي تدفع الثمن دابا حاليا، لان الجزائر اصبحت في عزله، تعيش العزلة لما بعدها عزله، لان العالم دار في الجزائر والعالم كله استنكر الهجمات ديال سماره وكله انضم مع المغرب. الجزائر بقات بوحدها، ما بقى معها حتى شي واحد. دول الخليج، الاتحاد الاوروبي، بريطانيا، الولايات المتحدة الامريكية، المانيا، المهم الاتحاد الاوروبي كامل كلشي استنكر الهجمات ديال سماره. باش قلنا في الفيديو السابق الجزائر قدمت هديه للمغرب من طبق في طبق من ذهب. دابا اللي غادي نبشر المغاربة، لانه هو الملف الصحراء هو تطوى نهائيا، خبر مفرح جد مفرح. والان سيفتح ملف الصحراء الشرقية. وعاشت المملكة المغربية الشريفة ولا عاش من خانها. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.